السلام عليكم الشباب، اتمنى تكونوا بخير وعلى خير. من بعد التساقطات المطريه اللي كانت هذا العام، الحمد لله، اللهم لك الحمد. الدنيا تبارك الله زيانت، ولا تبارك الله الدنيا خضراء، اللهم لك الحمد. تبارك الله هادشي اللي كتشوفوا من الخلف ديالي ما كانش تبارك الله هكا، الدنيا يابسة، ولكن الحمد لله على كل حال، كلشي زيان، اللهم لك الحمد. نتمنى الله الخير، وداكشي علاش بغيت نشارك معكم هاد ال plan هذا. تبارك الله نضربوا واحد الطله خفيفه. شوفوا تبارك الله الدنيا كيف رجعات، اللهم لك الحمد، من بعد الامطار الاخيره، اللهم لك الحمد. نشوفوا طله خفيفه، شوفوا كيفاش رجعت الدنيا، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. نتمناو يكون هاد ال vlog خفيف ظريف، ماشي زعما جيت نهضر لكم على شي منصة ولا جيت نهضر لكم على شي تطبيق جديد، لا. المهم كاين بزاف ديال المنصات، اللهم لك الحمد، فيهم ارباح، كما كنقولوا ارباح سميتو مزيانه. وان شاء الله راني كنخدم لكم على واحد الفيديو ان شاء الله غادي يكون واعر، منصة مزيانه، ونقدر ان شاء الله نهضر لكم حتى على سميتو اليوتيوب. فيه الفلوس، فيه الفلوس، فيه الفلوس، صحيحه صحيحه والله العظيم. بزاف ديال الناس ما كيقولكمش اشنو كاين، عمر بنادم ما كيبغي يعطيك كما كنقولوا راس الخيط، ولكن انا كنبحث كيقول لك الا ما جيتش مثلا كما كنقولوا تبحث ما غادي تعرف والو، حيت ما غادي كيعطيك مثلا راس الخيط، كما كنقولوا راس الخيط. المهم هذا الفيديو ما غادي يكون فيه لا مونتاج لا والو، داكشي غادي يكون تلقائيا. والمهم بلا ما نطول عليكم، نجيب واحد الطريقة خفيفه، نشوفوا تبارك الله الدنيا كيف رجعات، اللهم لك الحمد. وهذا ما كان، اتمنى يكون هذا الفيديو يعطي واحد المشاهدة اللي تكون خياليه، واقترحوا عليا شنو نسبتو نحط لكم حنا ان شاء الله قدام، من غير منصات ولا كذا، من غير الربح ديال اليوتيوب. تيك توك الصراحة كيبان لي ما فيهش، واخا بان كيهضر لكم على ديك تيك توك سميتو بيطا كذا، هذيك غير هضره خاويه. كيقول خاصك تفتح مثلا في يكون عندك ال compte امريكان فرنسا ولاش، غير هضره خاوية صافي، غير بنادم كيطلع مشاهدات وصافي، وكيبغيو يستهدفوا الناس وصافي على الخاوي. شنو غنقول لكم انا ان شاء الله، انا داكشي ما انا كنشوف الحاجة اللي خدامه مزيان وفيها ماشي زعما تقدر واحد المدة طويلة باش كيما قال لك توصل داكشي اللي بغيت. هذا ما كان الشباب، نتمنى الله الخير والله يصاوب. وبالنسبة اللي بيخدم على شي حاجة مثلا بحال شي منصة ولا، بالنسبة لليوتيوب فيه فلوس، فيه فلوس، فيه فلوس صحيحه صحيحه صحيحه، واخا كيبغي شوية ديال الوقت كما كنقولوا، هو كيجي غير سميتو غير بالزهر. داك اللي كيبدا دابا غير بشي فيديو بسيط كيكون شوية ما كيتصنعش، كما كنقولوا كيكون داكشي عفوي ما كتصنعش. هذا ما كان الشباب، وبغيت نشارك معكم الصراحة شي حاجة اللي واعره، ولكن ان شاء الله من هنا لقدام غتكون شي حاجة اللي واعرة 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 بزاف، والله يصاوب. المهم الفيديو ما غادي تكون فيه لا مونتاج لا والو، ما غادي تكون فيه لا كما كنقولوا التاثيرات الصوتية، ما غادي يكون فيه حتى شي حاجة، حيت ما كي الفيديو ما فيه زعما شي حاجة اللي غادي تكون فيه شي تاثيرات صوتية ولاش. هذا ما كان الشباب، والله يصاوب. وندوزو بعض اللقطات، ولا ما غنسالي هادشي اللي قلت لكم دابا، غتشوفوا واحد كما كنقولوا سميتو الطبيعة. وهذا ما كان، تهلاو، خليكم مع الفيديو، وما تنساوش واحد ال like، دعمونا دعمونا باش ال like، حيت كنحط لكم غير شي حاجة ديال الواعره، ونجيب لكم داكشي ديال التفاهة ولاش. وهذا ما كان، كملوا الفيديو.